Définition, l'impôt sur le revenu est un impôt direct qui frappe le revenu global des personnes physiques et de certains de leurs groupements. Donc هاد النوع de l'impôt ما كيخضع له بشكل اجباري غير les personnes physiques. Donc impôt direct انا دائما كنرجعوا للكلاسيفيكاسيون ادمينستراتيف اللي كتفرق لي زامبو من ديريكت و انديريكت فاش ما كيكونش واحد العلاقه ما بين لو رودوفابل و لو كونتريبيابل ماشي بحال لوكا ديال لا تي في les entreprises ils jouent le rôle de l'intermédiaire. L'IR est un impôt général personnalisé à un taux progressif. اللي تنقول taux progressif يعني كنخدموا على كنشوفوا الريفوني جلوبال لا ترونش فاش كاين وكنطبق على واحد لوطو يعني هاد لوطو تيطلع en fonction للريفوني جلوبال alors que بالنسبه للتو بروبورسيونيل اللي عندنا في الياس لا une fois كان ديباسي 300,000 كيطبق دائما على 30% قل من 300,000 درهم عندي 10%. دونك لو بروغرام اللي غادي نخدموا عليه هو هذا الشون دابليكاسيون نحددوا الناس اللي داخلين في ليير لا باز امبوزابل كالكول دو لامبو هنا راه مهم بزاف نعرفوا كيفاش نحسبوا لامبو ولي تكنيك اللي عندنا بخمسه بهم حيت نشوفوا لي تيب ديال لي ريفوني اللي عندنا من بعد غادي نحسبوا لي ريفوني امبوزابل كل واحد بوحدو دونك شون دابليكاسيون باز امبوزابل كالكول دامبو راه مهم بزاف هو اللي غادي يسهل علينا باش نفهموا الريفوني امبوزابل ليير. Donc l'IA frappe l'ensemble des revenus acquis par les personnes physiques pendant une année civile. تاو بحال الشكل ديال كيخدم على مدار على مدة سنة وكيتعلق بالأرباح المكتسبة من les personnes physiques. Les revenus imposables sont ceux réalisés par des personnes résidentes ou non résidentes selon les règles de territorialité. يعني الأرباح ديال هاد les personnes اللي هي تكون إجبارية خاضعة للIA هما بالنسبة للأشخاص اللي كيحققوا هاد الأرباح سواء مقيم أو غير مقيم حسب القواعد ديال les règles de territorialité c'est-à-dire واش المصدر من المغرب هو خارج من المغرب يعني واش المصدر فاش ربح المغرب سواء كان مقيم او غير مقيم. دونك عندنا النقطه الاولى في الشون دابليكاسيون لو ريفوني امبوزابل يعني الارباح اللي هما خاضعين ليها. لا لوا فيسكال ديستانغ 5 تيب دو ريفوني امبوزابل خاصك تحفظهم. عندنا لي ريفوني سالاريو عندنا لي ريفوني بروفيسيونيل لي ريفوني اغريكول les revenus et profits fonciers وعندنا les revenus et profits de capitaux mobiliers. بالنسبه للصالير باين les revenus de professionnels هما الارباح اللي كيحققوا الشركات اللي هما خاضعين ليها les revenus agricoles الارباح الفلاحيه les revenus et profits fonciers هما الارباح العقاريه فاش كنبيع شي عقار كما كنوعوا وعندنا هنايا les revenus et profits de capitaux propres يعني الارباح الربويه فاش كنحط الفلوس في البنك مثلا كنربح عليهم واحد القدر ديال المال. دونك غادي نمشيو للنقطه الثانيه هما les personnes imposables. L'IR ne concerne en principe que les personnes physiques, mais il peut aussi concerner les groupements de personnes physiques qui n'ont pas opté pour l'IS. يعني l'IR ما كيتعلقش الا باللي personnes physiques اللي هما ما خاضعينش اصلا كيخضعوا جمال l'IS, mais il peut aussi concerner le groupement des personnes physiques qui n'ont pas opté pour l'IS. شفنا في الدرس ديال l'IS بان هاد لي 4 sociétés en non collectif, en commandité simple, en participation et de fait, elles ont le droit d'opter à leur assujettissement à l'IS. Mais في le cas contraire, elles sont soumises obligatoirement à l'IR. يعني كنولي خاضع بشكل إجباري للIR. Le résultat pouvant résulter de l'activité de ces groupements est considéré comme un revenu professionnel du principal associé et doit s'ajouter à ces revenus. يعني الربح اللي كيحصلوا عليه هاد الشركة كيدخل في النطاق ديال الرevenu professionnel وانتما حنا دابا شفنا 5 عندنا لي revenus salariaux عندنا professionnel عندنا agricole عندنا foncier عندنا de profit immobilier. دونك هاد الارباح بخمسه عندهم كل واحد فيهم عنده طريقه باش نحسبوها بوحدهم باش نحسبوا لي الليغ ديالو هي كيتبعوا نفس المنهج مي عندهم دي كاركتيرستيك اللي هما سبيسيفيك لكل نوع فيهم. دونك بالنسبه لي سوسيتي هاد لي 4 تيب دو سوسيتي باش نعرفوا لي كونديسيون دو فون دو فورم ديالهم غادي نخدموا ان شاء الله في لا كونطابيليتي دو سوسيتي من بعد ما غادي نكمل ان شاء الله الليغ. دونك لي بيرسون اكزونوري هما لي revenus de source étrangère الارباح اللي جايه من عند مصادر خارجيه ديال الناس تاع السلك الدبلوماسي les ambassadeurs les agents diplomatiques des consuls des agents consulaires sont exonérés sous réserve de réciprocité. يعني هما اصلا راه كيكون عندهم اقتطاع في البلد فاش كاينين خاطر يكون عنده داك المصدر اصلا كاينه واحد لا غوتوني على السورس دونك لهذا هما exonérés. les sociétés agricoles réalisant un chiffre d'affaires annuel inférieur à 5 millions de dirhams دونك هذه شفناها في الياس بالنسبه لي زونتربريز اللي هما خاضعين ليس وخدامين في المجال الفلاحي الا ما وصلش 5 مليون درهم ما كتطبقش عليه ليس ونفس الشيء بالنسبه الى كان خاضع ليا ما كيطبقش عليه ليير تيكون اكزونوري. مي غادي نشوفوا في لا بارتي ديال الريفوني بروفيسيونيل واحد ديكو لي كاركتيرستيك ونشوفوا بشكل تفصيلي هاد النقطه ديال لي ريفوني اغريكول.
دونك اللي خصني نعرف انا دابا هو انه 5 المليون درهم ما كيطبقش على ليا وما كيطبقش عليا لياس. دونك لي زونتربريز اكسبورتاتريس بوندون لي 5 بروميير اكزرسيس ديكسبورتاسيون حتى هما ما كيطبقش عليهم ليا. ونفس الشيء راه شفتوها في لياس، غير باش ما يكونش عندك الخلط، راه كاين لي زونتربريز اللي هما خاضعين بشكل اجباري لياس وخدام في المجال تاع الاكسبورتاسيون، ونفس الشيء بحال مثلا سوسيتي اون نون كوليكتيف خاضعه بشكل اجباري مثلا ليغ خدامه في المجال ديال التصدير. دونك بالنسبه لخمسه السنوات الاولى ما غاديش يكون خاضع ليها. دونك لا تيريتورياليتي دابا نشوفوا دوك لي ريغل دو تيريتورياليتي شفنا في الاول. دونك ليغ فيز لو ريفوني جلوبال دو سورس ماروكين اي اترونجير. بالنسبه لي بيرسون ريزيدونت، ملي كتكون انت مقيم في المغرب كنشوفوا الربح تاعك ديال كيطبق على الربح اللي حصلتيه في هنايا ولا اللي المصدر تاعو خارجي. Et sur le revenu de source marocaine pour les personnes non résidentes. Les personnes qui ne sont pas résidentes. Donc هنا كيطبق عليهم ليغ لان المصدر تاع الربح هو المغرب. الوغ واحد لو كافاش ما غاديش يكون مطبق هو الا كنتي خارج المغرب والمصدر ماشي من المغرب، دونك هنا المغرب غير معني بالربح اللي حصلتي عليه. الوغ في ثلاثه لي كان اللي عندنا كتكون خاضع، لان الا كنتي في المغرب والمصدر من المغرب اولا من الخارج خاضع ليا. كنتي خارج المغرب والمصدر تاع الربح هو من داخل المغرب دونك كتكون خاضع ليا. الوغ في لو كا كونترير يعني انت خارج المغرب والمصدر خارج المغرب دونك ما يمكنش تكون خاضع ليا. دونك لو شون دابليكاسيون كملنا. نمشيو للنقطه الثانيه هي الباز امبوزابل لي كالكول دو لامبو باش نحسبوا لامبو. وهنا راه سامبل لير est calculé sur la base du revenu global. Le revenu global imposable. Ce dernier est composé de la somme du revenu net catégoriel du redevable. ملي تنقول لا somme du revenu net catégoriel du redevable يعني دوك خمسه اللي شفنا، يعني le revenu salariaux, professionnel, agricole, foncier et profit de capitaux mobiliers. دونك بخمسه بيهم كنجمعهم لانه واحد البيرسون مثلا ممكن يكون عنده بخمسه، دونك غادي نحسب ليه ليا كلها على هاد الخمسه ديال الارباح اللي عنده. somme sur laquelle sont opérées les déductions sur revenus constituées de charges dites à caractère social. يعني هاد لا الصوم هذا قبل ما نحسب عليها ليا خصني نحيد منها دي شارج اللي عندهم واحد لو كاركتير سوسيال. دونك نشوفوا عندي الريفوني بغيت جلوبال امبوزابل هو لا الصوم ديال دوك لي ريفوني بخمسه اللي شفنا في لو شون دابليكاسيون. غادي نحيد منهم ديديكسيون سور ريفوني ندير الكالكول ديالي وغادي نحيد ديديكسيون سور امبو. دونك هنا ما نفهمهاش ناخذوها على شكل رسم. تصور عندي الريفوني بغيت جلوبال امبوزابل دوك خمسه مثلا ولا جوج ولا ثلاثه، دوك خمسه ديال الريفوني شفنا جمعناهم في هذا. دونك قبل ما نحصل على الريفوني نيت جلوبال امبوزابل خصني نحيد منه هادو اللي هما النقطه الاولى ديديكسيون سور ريفوني كيتسموا هما لي دون لي زانتيغي وغادي نشوفوهم بشكل تفصيلي. وقبل ما نحصل على ليير بروت خصني نطبق الكالكول، غادي نطبق واحد لو باريم وغادي يعطيني ليير بروت. مي قبل ما نحصل على ليير نيت c'est-à-dire ليير كو جو في بيي خصني نحيد ديديكسيون ايكونوميك اي سوسيال. دونك غادي نخليو هاد الشيما على الجانب وغادي نبقاو نخدموا على نقطه بنقطه. دونك غادي نبداو بهاد النقطه ديال لي ديديكسيون سور ريفوني. شاشنا خديتها باللون الاخضر. دونك ce sont des charges supportées par la CGT et qui bénéficient de l'exonération de l'IR. Il s'agit des 1. عندنا dons versés à des organismes, associations ou établissements œuvrant dans un but d'intérêt général et habilités par l'État à les recevoir. يعني دوك الهبات اللي كنعطيو للمؤسسات اللي هما خدامين في الصالح العام وعندهم الاحقيه باش ياخذوا الفلوس من هاد المؤسسات. وهنا غادي نعطيكم ان شاء الله في واحد ان دوكيمون ديال PDF هاد لي زونتربريز كاملين اللي عندهم الحق باش يتوصلوا بهاد الاموال. اي سو دون لا ليميت دو 2 par 1000 du chiffre d'affaires des donateurs quand ils sont octroyés وجوج في الالف ملي كيكون كتمنح الشركات اللي خدامه في المجال الاجتماعي دي انستيتيسيون بريفي ولا بيبليك. دونك هادو كيتعطاو ما خصوش يفوت 2% بحال شكل ديك النقطه اللي كنا شفنا في الياس. دونك النقطه الثانيه هو لانتيغي دو بري بور هنا راه بور سي با بور صحوا عافاكم بور l'acquisition ou la construction d'un logement destiné à l'habitation principale de l'intéressé. يعني داك الكونتريبيون فاش كياخذ واحد العقار باش يسكن فيه هو شخصيا دونك خداه عن طريق قرض بنكي. دونك كيبدا يخلص داك لانتيغي اللي كيخلص خصو حتى هو يتحيد كيتسمى لانتيغي. دونك شفنا دابا عندنا لو دون وعندنا لانتيغي مي ما خصوش يفوت 10% ديال هاد الريفوني بغيت جلوبال امبوزابل. ما خصوش يفوت هذا الرقم 10%. الا كان فات 10% كناخذ غير 10%، سينو كناخذ الرقم اللي عندي. وعندي لا cotisation au prime versé au titre du contrat d'assurance retraite dans la limite de 6%
de revenu global imposable. هنا نفس الشيء ما خصوش يفوت مي avec عندنا واحد الملاحظه اكونت دي 1 جانفي 2015 هذا لو بلافون ديال 6% طلع حتى ل 10% ديال ريفوني جلوبال امبوزابل. يعني انا فاش كنخلص لاسورونس على مثلا لاسورونس دو روتريت خصني نحيدها حتى هي، نحيد 10 نحيد 10 ما نفوتش 10%. شوف المونطون اللي عندي هو اللي غادي نحيد، الا فات 10% كنحيد غير 10%، سينو كنحيد الرقم اللي عندي. دونك باش ما تسماش خلصتي دوبل، يعني بحال خلصتي الضريبه جوج المرات، اصلا انت خلصتيها في لا روتريت اون بليس تخلص هنا. دونك فاش كنحيدو هاد لي 3 زيليمون كنديرو الريفوني نيت كيعطيني ريفوني بروت جلوبال امبوزابل هذا، دونك موان هاد لي ديديكسيون غتعطيني ريفوني نيت جلوبال امبوزابل. دونك باش تحفظهم حاول تحفظهم بالرقم. عندي 3 كتقول ديديكسيون سور ريفوني، 3 لي دون لي زانتيغي الكوتيزاسيون. دونك غنمشيو دابا باش نديرو الكالكول دامبو. Revenu global imposable obtenu après avoir effectué les déductions sur revenu est appliqué un barème à taux progressif. Donc le taux progressif voilà déjà شرحنا وشفنا انه كيطلع en fonction du revenu global. دونك الا شفتي معناها الريفوني اللي حصلتي عليه في المرحله الاولى كتشوف لا ترونش اش كينتمي، وهذا هو اللي كيتسمى لو طو بروغريسيف. شوف معايا لو طو غادي يطلع en fonction du revenu لا ترونش لاش كتنتمي. الا كنتي مثلا في هاد لا ترونش ما بين 80000 و 180000 غادي تطبق عليك 34%، وخصك تنقص منها دي 7200. دونك بحال هاد الشكل هذا غادي ناخذ الريفوني اللي حصلت عليه الريفوني نيت وغادي نضربو في لو طون وغنقص منه هاد لا سوم. دونك هذا غير طابلو غيتحفظ شحال فيه ديال لو طون 6 ديال لو طون، هنا خصك تحسب معاك 0%. دونك حتى لهنا راه ساهل. نمشيو نشوفو الان كيفاش نحصلو على ليير نيت. مي شوف ملاحظه معايا l'impôt ainsi obtenu en appliquant ce barème est un impôt brut, c'est-à-dire ماشي هو اللي غادي نخلص duquel il convient de déduire un certain nombre de déductions afin d'obtenir l'impôt à payer. مي خصني نحيد منه باقي 3 ديال الحوايج. déduction sur impôt يعني النقطه الثالثه. ces déductions sont au nombre de 3. عندنا les charges de famille dans l'absat. les déductions pour famille à charge sont de hauteur de 360 dirhams par personne à charge et par an dans la limite de 6 personnes, soit une déduction maximale annuelle de 360 dirhams x 6 qui va donner 2160. يعني في الافان العام غادي نشوف لي بغيت اللي حصلت عليه من بعد ما كندير لي ديكسيون كاملين، وغادي نشوف شحال الاولاد اللي عندي وغادي نقص. هنا عندنا لا ليميت تاع 6 بيرسون. مي شوف معايا واحد الملاحظه هكاك بار بيرسون ا شارج il faut entendre 1 لو كونجوان يعني الزوجه حتى هي داخله بلس les enfants légitimes يعني الأولاد الشرعيين أو لا les enfants légalement recueillis يعني الأولاد اللي جايين عن طريق adoptés c'est-à-dire qu'ils sont adoptés يعني عن طريق الاحتضان بشكل قانوني d'un âge inférieur à 27 ans et sans limite d'âge lorsqu'ils sont infirmes. يعني ما خصوش يفوت 27 سنة. مي بالنسبة للأولاد اللي هما مثلا كيكونوا اونديكابي دونك ما كيكونش تحديد ديال العمر. Pour bénéficier de cette déduction, l'enfant ne doit pas disposer d'un revenu global annuel supérieur à la tranche exonérée du barème de l'IR. Supposons عندك le contribuable en général مثلا عنده بنت او ولد مثلا عنده 24 سنه ولا 23 خدام، ممكن يكون خدام وكيتخلص اكثر من 30000 درهم. دونك هنا ما عندوش الحق ينقص عليه 360 درهم. خصو ما يكونش فايت هاد لا ترونش هادي، خصو يكون في هنايا يكون اقل من 30000 درهم. المهم يكون اقل من 30000 درهم. باردون. دونك لي شارج فامي هادو هما دابا اللي عندنا. النقطه الاولى في ديديكسيون دامبو باش ما نتخربقوش. لي شارج فامي عندي 6 ديال الاولاد ما خصنيش نفوتهم وداخله فيهم الزوجه. دونك نشوفوا الان لامبو اترونجي يعني انا فاش كنخلص واحد الضريبه في الخارج. سيبوزو مثلا لو كونتريبيابل كي ريزيد دو ماروك كي ريسوا دي بونسيون. لي بونسيون باش ما تلف هما الفلوس اللي كتحصل عليهم او اللي كتعطيهم لشي مؤسسه معينه de sources étrangères bénéficient d'une récupération de 80% du montant de l'impôt dû sur les transferts au titre des pensions étrangers. donc فاش غادي يجيبوا مواصله الاول هنايا دونك دوك الفلوس نورمالمون غادي يخلص عليهم هنايا ليير. مي كيربح 80 تيريكيبيري 80% ديال دوك الفلوس. ديك الضرائب ما كيخلصهاش لانه بحال كيجيب الدوفيز لهنا. De même, le revenu perçu de l'étranger qui sont imposés dans le pays d'origine
بعض المرات اولا فاش كنحصل على واحد الغوفوني في الخارج، دونك كنخلص عليه واحد اصلا عندي واحد الاقتطاع تما، داك الاقتطاع تا هو عندي الحق نريكيبيري لامبو سيبو اي ديدكتيبل دو ليير ماروكان دون لا ليميت دو لا فراكسيون هنايا دو لا فراكسيون دو سيت امبو كوريسبوندون او ريفوني ترونجي. دونك هنا هاد لي دوكا درت لهم اكزومبل باش نفهموهم احسن، نفهموهم اكثر. نشوفوا الاكزومبل الاول تاع 80% كيفاش كنريكيبيري. Supposons un retraité français résidant au Maroc a disposé d'une retraite de source étrangère d'un montant de 6500 euros. هذا هو الفلوس اللي غادي يحصل عليهم من تمايا. Qu'il transfère à titre définitif en dirham non convertible, c'est-à-dire ملي كيصيفطوا الفلوس لهنايا ما عندوش باقي الحق يكونفيرتيهم من الدرهم للاورو، صافي كيدخلوا هنا كيبقاو هنايا. soit équivalent de 184 800 dirhams. يعني بحال ضرب الى 16500 ضربتها ب 11.20 ديال لوطو ديال لو كور ديال داك النهار. دونك لاباتمون حنا كنعرفوا لاباتمون سور لا بونسيون هو 40%. القانون غناخذ 184 800 فوا 40% غادي تعطيني 73920 كيتسمى الحسم. لا بونسيون ابوزابل ماتنون داك اللي غادي يخلص على الضرائب هو غادي ناخذ لو مونطون اللي حصل عليه الغوفون اللي حصل عليه موان داك الحسم. لا باتمون غادي يعطيني 110880. دابا غادي دونك هنايا شوف هذا ناخذ غير هذا الرسم، هذا اللي 144800 هو الغوفوني بغيت جلوبال امبوزابل، ما عنديش لي ديديكسيون حصلت على ليير نيت اولا باردون هاد لي ديديكسيون اللي درنا ديال الحسم. هنا دابا غادي نديرو الغوفوني نيت جلوبال امبوزابل، غادي نطبق عليها 34%. علاش 34%؟ حيت كاينه في لا ترونش ديال 80000 و 180000. دونك غادي نقسم منها 17200 اللي عندي في الجدول غتعطيني 20500. دونك ليير بغيت هنايا هو 20500. بالنسبه هنا في المعلومات ما عندناش لي دوني باش نحيدو لي ديديكسيون. دونك غادي نشوفو لاتينياسيون فيسكال. عندي تيقول لي هنايا في لامبو اترونجي حيت ما عنديش لي شارج فامي، عندي غير لامبو اترونجي. دونك عندي هنايا لاتينياسيون فيسكال يعني بحال قلت التخفيض الضريبي اللي كان كيحصل عليه هو 80% ديال اللي غادي ريكيبير. نورمالمون خصو يخلص هو 20500. 20500 غادي نضربوها في 80000 غتعطيني 16400. دونك لاتينياسيون فيسكال عندي 20500 فوا 80% تاع التخفيض اصلا اللي عنده، دونك هي 16400. هذا هو اللي كيتسمى لامبو étrange. دونك غادي ناخدو ليير اكزيجيبل، غادي ندير 20500 مون هاد لاتينياسيون فيسكال. دونك شحال خصو يخلص هو 4100 هو ليير نت. دونك لي شارج فامي. وبالنسبه لامبو ايترونجي شفنا دابا هاد النقطه هادي، دابا نشوفوا النقطه فاش كيكون كيخلص عند واحد لا روتوني على السورس. Donc, je un exemple, un contribuable disposant d'un revenu locatif imposable de 94 000 dirhams. Ce dernier a aussi disposé d'une redevance de 72 000 de source étrangère avec une retenue à la source de 10%. Donc, في المغرب عنده هذا المونطون وفي الخارج عنده هذا الربح. Donc, نشوفوا نطبقوا هذا الشيما ليير بغيت جلوبال امبوزابل. غادي نجمع هاد لي دو مونطون. دونك ما عندناش حنايا افترضوا حنا ما عندناش هاد لي ديدكسيون. دابا غادي نطبقوا ديريكتومون الباريم. غادي ندير 34000 موان 17200 غادي يعطيني 39240. دونك لامبو اترونجي عندنا لامبو اترونجي روتوني على السورس هو 10% هو اللي عطاونا هنايا. غادي ندير 72000 فوا 10% تعطيني 7200. دونك مي هاد هنايا l'impôt subi est déductible à l'IR marocain dans la limite de la fraction de cet impôt correspondant au revenu étranger. Donc خصني ندير واحد العمليه تاع القسمه باش نشوف واش انا فايت هذا الرقم ولا لا. دونك كناخذ لو مونطون ديال لير كالكولي فوا داك الفلوس اللي جاوني من الخارج ديفيزي بار لو ريفوني بروت جلوبال امبوزابل كاملو. دونك عندي 7020 يعني انا الحدود اللي نقدر نريكيبيري هو هذا لو مونطون. وانا في هذا لوكا اش عندي هنا عندي 7200. دونك جي لو droit de récupérer هاد لا توتاليتي. علاش l'impôt payé à l'étranger soit 7200 est inférieur à l'impôt marocain correspondant au revenu de source étrangère qui est de 17200. دونك انا ما فايتش هذا الرقم. دونك جي لو droit de récupérer la totalité ديال هاد l'impôt.
من غير واحد الملاحظه قبل ما عندك الحق دير هاد التكنيك هاد القاعده هادي يعني هاد المرحله الثانيه فقط كنهضروا على هادي خص هو اللي تكون واحد المعاهده ما بين هاد جوج الدولتين l'imputation de l'impôt étranger n'est accordée que dans le cas où une convention internationale خص تكون ضروري تكون واحد لا كونفونسيون واحد المعاهده ما بين هاد جوج الدولتين باش ما يكونش لا نون دوبل امبوزيسيون يعني ما تخلصش الضريبه لهيه وهنايا دونك النقطه الثالثه في الديدكسيون سور امبو هما لي كريدي دامبو يعني les déductions des différents prélèvements opérés à la source sur les revenus du contribuable et non libératoires de l'IA. بحال مثلا قبل ما كنتوصل بالصالير نورمالمون داك لو صالير راه خلصت عليه اصلا ليا دونك ما يمكنش نخلص كيتسمى لو كريدي دامبو كيدخل في كنجمع كاملو وكنحيدو في الاخير كيتسموا لي كريدي دامبو دونك توت لي روتوني على السورس دونك هنايا حتى دابا راه كملنا الشون دابليكاسيون باز امبوزابل اي كالكول دو لامبو دابا نشوفو اكزرسيس باش نشوفو فيها جوج دوز اليمون اللي درنا دونك لامبو نيت هو لامبو بروت اللي عندكم هنايا موان ديديكسيون هاد 3 ديديكسيون اللي عندكم باش تعطيك ليير نيت شارج فامي راه سامبل لامبو اترونجي عندنا دوكا لوكا لو 80% ولوكا الثاني فاش كنطبقوا القاعده مي خص تكون ضروري تكون واحد المعاهده وعندنا الكريدي دامبو دونك حتى هنايا راه كلشي واضح دونك نشوفوا ليكزرسيس مي جوست بور فاسيليتي لا طاش دير بوز الفيديو وقرا ليكزرسيس مزيان وعاد تبع معايا دونك انا راه كنفترض بانك راه قريتي ليكزرسيس مزيان وفهمتيه دونك غادي نبداو الحل ديال التمرين هنايا عندي ندير الكلاسمون دي كلاسي لي ريفوني دو مسيو الحسين دونك عندنا 5 حنا كنعرفوا عندنا 5 ديال الكلاسمون غادي ناخذ الجبل عندي ريفوني بروفيسيونيل عندي ريفوني دو كابيتال موبيليي عندنا ريفوني فونسي اغريكول اي سالاريال حيت كنقول هنا ان ريفوني سالاريال دي ريفوني سالاريو دونك عندنا 5 دونك غادي نشوف واحد بواحد الريزولتا دان فون دو كوميرس فون دو كوميرس هما لي كليون تاع المحل دونك غادي يدخل فين غادي يدخل في لي ريفوني بروفيسيونيل عندنا انتيري بروت لي انتيري بانكير بروت هما 5000 درهم عندنا لي ديفيدوند نيت دي زاكسيون كوتي على بورس كنعرفوهم حنا اكزونوري في لياس واكزونوري حتى في ليير دونك باش نحسبوهم عندنا لي ريفوني فونسيي الربح العقاري هو 36000 غيتحسب عندنا الريفوني اغريكول مي دي باس با 5 مليون دو درهم دونك ما غاديش نحسبو اكزونوري وعندنا بالنسبه للصالير عندنا الصالير وعندنا هاد لا بونسيون دونك هاد لي دوز اليمون سو سونت ان ريفوني سالاريال دونك غنحسبوهم بجوج دونك لو مونطون غلوبال اللي عنده في ليير بغيت غلوبال امبوزابل غادي نجمع هاد لي مونطون كاملين وغتعطيني 208000 درهم دابا نشوفو كيفاش نحسبو le revenu net global imposable. Donc le revenu net global imposable, le revenu brut global imposable moins déduction sur salaire. Moins les déductions, c'est pas sur salaire, mais déduction en général. Là c'est juste une faute. Les hommages qui comptent, on a les dons, on a les intérêts, on a la cotisation à l'assurance. C'est-à-dire il y a les éléments. Les radins حيد عاد كنحصل على le revenu net brut global imposable. غادي نديرهم في شكل جدول. Revenu net brut, revenu net global imposable ou le revenu brut global imposable moins déduction. Donc ناخذ revenu brut global imposable اللي كنت حصلت عليه هو شحال هو 208000 درهم غادي نحيد منه لي شارج فامي اولا لي دون نبداو كما عندنا في التمرين عندنا لي دون عندنا لي دون عندنا لي زانتيري بور لوجمون وعندنا لا كوتيزاسيون على لاسيرونس بالنسبه لي دون هنايا عندنا 6000 درهم الى كورد ان دون دو 6000 درهم نحيد 6000 درهم نشوفوا لي زانتيري il verse mensuellement 3000 d'intérêt à la CH au titre d'un emprunt contracté pour la construction de sa villa habitée à titre principal. Donc غادي ندير 3000 pardon j'ai donc نبداو بالassurance assurance de retraite donc il cotise à une assurance de retraite عندنا هنا 800 درهم علاش حيت trimestriellement حنا كنعرفوا العام فيه 4 ديال لي تريمستر دونك غادي نضربو في 4 وغتعطيني 3200 درهم وحنا كنعرفوا بانه ما خصوش يفوت البلافون تاع 10% ديالاش ديال 2800 200000 درهم دونك غادي نديرو هي شنو هي 20800 200000 درهم فوا 10% تعطيني 20800 دونك انا ما فايتش هاد لو بلافون دونك جي بي جو بو ريكوبيري هاد 3200 نشوفوا لانتيري دونبران عندنا 3000 فوا 12 تعطيني 36000
Donc j'ai dépassé 20 800, on a fait 10% de l'ADA, donc j'ai pas le droit de récupérer le montant, mais je vais juste récupérer 20 800. Donc اش غادي ندير باش نحسب غادي ناخد 208000 درهم غادي نحيد منها لي دون ونحيد منها لاسيغونس مي ما غاديش نحيد منها هاد لومبران غادي نحيد منها غير 20 800 حيت ما عنديش الحق نحيد اكثر من 10%. انا هنا جي ديباسي 10%. دونك غادي تاخد هاد الموندون نحيد منه هاد 3 وغادي يعطينا 178000. ما كايناش سيتو ما عندناش هاد 720 صرا سي جوست ان فوت. دونك يعطينا الريفوني نيت جلوبال امبوزابل. دابا غادي نحسبو ليير بروت. دونك باش نحسبو ليير بروت غادي ناخد لو مونطون اللي كان عندي هو 178000 فوا 34% موان 17200. يعني كنرجع لذاك الطابلو اللي كنا شفناه في الباريم لابليكاسيون ديال الباريم. دونك لا ترونش لو ريفوني نيت جلوبال اللي حصلنا عليه راه كينتمي لهاد لا ترونش. دونك 34 غنقسم منها 17200 وغادي يعطيني ليير بروت اللي هو 43320 320 باردون. دابا غنديرو الكالكول دو ليير نيت. دونك عندنا ليير نيت هو ليير بروت موان ديديكسيون سور امبو. و لي ديديكسيون سور امبو هما ثلاثه. عندنا شارج فامي، عندنا امبو اترونجي وعندنا كريدي دامبو. ثلاثه هما. دونك غادي نبدا واحد بواحد. دونك عندي 43320 شارج دو فامي. لي شارج دو فامي هنايا شوف معايا عندي il est marié et père de 3 enfants de moins de 25 ans. حنا قلنا راه خص تدخل لو كونجوان خصو يدخل يعني الزوجه. دونك عندنا 3 بيرسون بلس لو كونجوان تعطينا 4. دونك الا درنا لو مونطون غيعطينا 1440. دونك جي با ديباسي لو بلافون حيت انا عارفين لو بلافون ما يخصوش يفوت 6 بيرسون اللي هو 2160. عندي 80% de l'emploi étranger. عندنا هنايا لا بونسيون اللي كنحصل عليها بونسيون بروت دو روتريت 25000 كنحصل عليها. لو تو دامبو روتوني على لا فرانس سور بونسيون اي دو 20%. دونك غادي ناخد 25000 فوا 20%. داك لو مونطون اللي عندي غادي نضربو في 80%. دونك جي لو دروا دو ريكوبيري 4000. دابا الكريدي دامبو يعني النقطه الثالثه يعني الكريدي دامبو. شوف قبل ما كنحصل على الصالير هنايا شوف قبل ما نحصل على هاد لو صالير راه خلصت ليا روتوني على السورس سيليف 1750. غنريكيبيري وعندنا تاكس سور انتيري. هنايا هاد 5000 اللي كتحصلت عليها في لانتيري بونكير راه عندي واحد لا روتوني على السورس الى ديكليني سون ايدونتيتي فيسكال على بونك كي روتوني 20% ديال دوك الارباح اللي عنده راه خدا ديجا 20%. دونك سي ان كريدي دامبو باش ما نخلص دو فوا. دونك جو دو ريكوبيري 1000 درهم. دونك غادي نجمع دابا نهز هاد لو مونطون هذا وغنقص منه هاد لي 4 زيليمون باش يعطيني ليير نيت اللي هو 35310. دونك هادي هي الطريقه باش كنحسبوا ليير فاش كيكونوا عندنا مجموعين كاملين. دونك دابا حنا غادي نحاول نمشيو نطلقوا باش نمشيو نحسبوا ليير les revenus salariaux, les revenus professionnels, les revenus agricoles, les revenus fonciers, les revenus de profit de capital mobilier. كل واحد نحسبوه بطريقه بوحدو. دونك غادي نبداو نورمالمون بليير سالاريو مي في لا بروشين سيونس ان شاء الله. دونك كنتمنى لي كنت توفقت في الشرح. ان شاء الله نتلاقاو في الحصه الماجيه. السلام عليكم. Also, please don't forget to subscribe for more content from Psych2Go.